السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من تكونوا كاملين على خير او بخير. قولي طوات الغيبة، وصراحة انا عارفه راسي غلطه معكم بزاف، حيت شحال ما بارطاجيت معكم بحال هاد النوع ديال الفيديوهات اللي طبعا كتبقاو تسناوني عليهم وكيعجبوكم، وحتى انا كتعرفوني كنشارك معكم كلشي من قلبي كيف ما كتبغيو كنوريكم الحاجة. المهم المسامحة البنات، اليوم جبرتوني في واحد centre commercial باش غادي نوريكم Primark شنو جاب كيف العادة الجديد ديالو. وطبعا اهم حاجة غادي نركز عليها هي التخفيضات. هنايا كيف ما كتشوفوا كنوريكم معايا هاد الجليسه اللي هنايا، حيت صراحة عجبتني بزاف ومزيونه، وكانت واحد القيله اللي هي مزيونه يعني تجلس فيها وتدي vitamine D ديالك ما تخافش. وصافي هادشي اللي كاين. وفي الليل كيكون منظر واحد اخر عاود مزيونه، كتكون شاعله بالضيوان، واصلا هاد الجهة هادي كاملة كتكون بالضيوان، ومع هاد الاوتيل هنايا كتكون دنيا غزاله. المهم انا كنحاول نساريكم معايا صافي. هنايا كيف ما كتشوفوا Primark انا غادي ندخل وغنبدا نشارك معكم حاجة بحاجة، وكيف ما كتشوفوا انا غادي نركز لكم بالضبط على الحاجة اللي فيها التخفيض، بالضبط اللي فيها التخفيض. الا جبرت شي حاجة ما فيهاش التخفيض فراه ما غنوريها لكم شي، ولا شفتوني مرة كنوريكم شي لقطات اللي هما خفافين، فكنبغيكم نتوما تديو فكرة، تعرفوا الالوان اللي هي كاينه في هذا الفصل الخريف والحاجات اللي هما متوفرين دابا عند Primark والاثمنه بلا ما نقول لكم. فاكيد ان ما كاينش شي تخفيضات في هذا الشيء هذا، collection دائما اللي كتكون جديدة مع الفصل ديالها دائما الاثمنه كتكون شوية طالعه، ولكن كيف ما كان الحال بدا كيبقى محل اللي هو في متناول الجميع، الواحد يقدر يتسخر منه ويدير المسائل اللي هو كيحتاجها. هنا غادي نوريكم هاد الصريوله البنات، الثمن ديالو كان جد مناسب بالنسبة لل qualité ديالو، حتى هي واعرة وسخيخن، يعني بحال هاد الميزات غادي ينفعوكم بزاف. علاش؟ لان حنا مقبلون على البرد، يعني عادك غادي نبداو ان شاء الله في فصل ديال الشتاء، يعني هذا غادي نحتاجوه. بحال هادو هميزات، هادو لا جبرتوهم ما تفلتوهمش. شوفوا الثمن ديالو كان déjà كيعمل 10 ديال الاورو، ودابا غير ب5 ديال الاورو. هنا عاوتاني ملي كنشوف انا شي بلاصة بحال هادي وكنبقى نبقاش فيها، حيت كنعرف غادي نجبر فيها مثلا هيدا الهميزات. هنايا هاد الصريول ما كانش فيه صراحة ال solde، ولكن ما كانش صراحة منو شي quantité، كتجبر pièce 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 من الحاجة. كنظن هادو موديلات ديال العام اللي فات كيكونوا كيدخلوهم حتى هما هنايا دابا ديال الشتا. وهنايا غادي نوريكم هاد الشورت اللي في الكحل اللي كتشوفوا معايا، حتى هو كانوا مصولينو دابا حاليا. راه نتوما عارفين باللي في اي مدينة راه الجو مقلوب، يعني ماشي كاين اللي كيقول دابا باقا عاد عنده الصيفية عاد بدات، يعني الناس باقيين كيحتاجوا shorts، يعني اللي باقي كيبدل وليداتو او كيلبس فهذه مناسبة. الثمن ديالو كان ب 11 ديال الاورو، دابا غير 6 ديال الاورو. صراحة الثمن ناقص، و qualité ديالو كانت مزيونه وفيها الجويات. المهم هاد style معروف اصلا كيكون غالي، وديال الوليدات الكبار، يعني الوليدات الكبار راه الحوايجات ديالهم راهم غاليين ما شاء الله. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين، انا كنوريكم حاجة بحاجة. هادو بنات الشكل ديالهم المهم هما خراسه، يعني ماشي بوديات خفافين وماشي صراحة مزيونين بزاف وغليظين، حتى هما سخيخنين. كنحاول نوريكم التبطين ديالهم من داخل كيفاش شنو عامل، سخيخنين. هادو فحال السراول الاولى اللي وريتكم، وغيجيو لكم مع السراول الاولى اللي وريت، حيتاش حتى هما الالوان ديالهم متناسقه، فيهم ديك ال orange، يعني حتى السروال الاخر اللي في ال gris كان فيه ديك ال orange، وصراحة اللون ديالو مزيون ومزيونين بزاف. والثمن ديالهم من 11 الاورو يعني 6، يعني الثمن اللي هو ناقص. تقدروا ديروا مثلا ديك هونطو مع بعضيتو بواحد 11 ديال الاورو، اخر 5 وهذا 6. هنايا عاوتاني كنوريكم هاد التويكتات، تشوفوا الثمن ديالهم البنات. déjà كانوا كيعملوا 7 ديال الاورو، الحق دابا عاملين لهم ب4 ديال الاورو. انا قلت لكم تقدروا تستافدوا من بزاف ديال الحاجات اللي ما حدنا باقيين في هذا الوقت هذا مع هاد الحرارة اللي كاينه دابا تبارك الله، وتقدروا تديو الحاجة اللي اصلا ما غتندموش عليها، لانكم اصلا نتوما مقبلون على الشتاء، يعني باقي عاد ما يجي البرد ان شاء الله عاد غادي نبداو. هنايا هاد الخرصي اللي كنوريكم البنات صراحة عجبني، والثمن 6 ديال الاورو اللي هو ثمن جد مناسب، يعني في بلايص اخرين ما غتجبروهمش بهذا الثمن، كان ثمن اللي هو مناسب بزاف. ولكن صدفة خليكم مع الفيديو غادي تكتشفوا بانني ملي غادي نمشي راه ماشي هو اللي باقي، وانما باقيين في بلايص وحدين اخرين كاين في حالهم، وكاين 3 تشكيلات وقيله كنظن او 4. المهم كاين بزاف ديال الالوان، والثمن كان حتى هو منقصين له، يعني ما نقول لكمش وصافي. هنا كنوريكم هاد الجهة هادي يا بنات، حتى هادو الخراسه هادو كيجيو بلا ايضا ديك القيود العنق ديالهم محدو في العنق، مزيونين بزاف. هادو كنصحكم يعني تشريوهم لوليداتكم احسن، حيت صراحة هادو كيبقاو يتلبسوا حتى في ايامات ديال الربيع، ملي كيكون باقي ديك البرد شوية هيدا، حتى الصيفية مثلا اذا جات وكان البرد ديالها بالليل حدا البحر كيبقاو دائما كينفعوكم، دائما كتلبسوهم لوليداتكم، يعني ما كتستغناوش عليهم. والثمن ديالهم كان حتى هو جد مناسب، 5 ديال الاورو 50، صراحة رخاصين. وكاين بزاف ديال الشكيلات، ارا ما تختار مع راسك بالمقارنة بهادو اللي كنوريكم. لكم انا دابا اخرين اللي يلاه دوزتهم، هادوك ب10 ديال الاورو. بحق هادوك كابوتشات، يعني كيجيو بالعنق، وفي الغالب هادوك كيتلبسوا غير في البرد، يعني حتى الربيع هيدا الا كان باقي شي برد هيدا وصافي. هنايا عاوتاني كنوريكم هاد collection ديال الكبابط اللي كاينه ديال الوليدات، كاينين صغارين وكاينين حتى les tailles اللي هما كبارين ديال الوليدات ديال 12 عام و13 و14 وما بين ديال 7 سنين و8 سنين، يعني كاينين les tailles متوفرين، وكاين واحد الكمية اللي هي تبارك الله موجود فيها quantité، يعني ارا ما تختار مع راسك في les tailles اللي بغيتي لوليداتك. هنا الاغلبية كاينين غير الحوايج ديال الوليدات يعني الكبار. انا كنحاول نوريكم حاجة بحاجة. هنايا بالضبط هادو نت هما ديك اللي كنت كنهضر لكم عليهم، ديك كابوتشات، يعني كاين ديال باتمان، كاين داكشي اللي كيبغيو وليداتكم كامل. هنايا بنات شوفوا معايا هاد السريولات هادو ديال التشادرات، يعني كيجيو خفافين، هادو هما اللي كيمشيو مع ديك الخراسه اللي وريتكم، يعني كيمشيو مع ديك النوع وكيمشيو مع كابوتشات، يعني كتجي اللبسه مكموله. هنا عاملين لهم غير ب5 ديال الاورو، وماشي غير هاد اللوينات اللي متوفرين، فاللوينات بزاف كاينين. واهم حاجة البنات دائما كيركزوا عليها، واخا كيعمل لكم السروال بوحدو بهذا الثمن، دائما كتجبر لي من فوق كتجبر يعني ثمن اخر، يعني يقدروا يكونوا تما ب5 ديال الاورو اولا ب5 الاورو كنظن او 50 بحال اللي كنت وريتكم قبل. السريولات ديالهم كاملين كيمشيو مع بعضياتهم، كتجبر الا بغيتي تدي شي حاجة من تحت كتجبر فوقاني ديالها كاين، يعني ما تخموش. هنايا الثمن ديالهم كان ب6 ديال الاورو 50. كاينه الحاجات اللي جاو بالسريس، يعني بحال كابوتشا يعني بالسري، صراحة مزيونين سخيخنين واصلا عمليين للوليدات، حيت هما اللي كيصلحوا لهم. ملي كتجي شوية الحرارة كيكونوا لابسين غير الجاكيطه كيقدروا يزولوهم، او مثلا باش كيتحركوا في المدرسة كيكونوا واخدين راحتهم. من الاحسن بعيد البعد لكل الحاجة ديال التاو والحاجة ديال التراوزيز، هادو كيكونوا مرتاحين لهم بزاف. هادو هما اللي هضرت لك عليهم قبيلاتي باش كنت كنقول لكم بلي الثمن ديالهم كان ب6 ديال الاورو. بالحق شوفوا معايا الثمن البنات، 4 ديال الاورو و90، يعني نقصوا لهم، يعني ما خلاوهمش في نفس الثمن، يعني نقصوا لهم ونقصوا لا باس بها واحد، المهم ماشي بزاف، ولكن بعدا الثمن اللي هو جد مناسب، هو 6 الاورو صراحة ثمن مناسب. هنايا كنحاول نوريكم الشكل الاولاني، يعني كاين هذا اللوين هذا وفيه ديك الالوان اللي مرسومه عليه وديك الكتابة، كاينين بزاف صراحة الله، يعني كاين هذا، كاين ديك اللون الاولاني اللي وريتكم في البيج، وكاينه واحد اللوين اخر. واذا لاحظتوا معايا انني ما بارطاجيت معكم حتى حاجة ديال البنيتات، حيت في الحقيقة ما كانت حتى شي حاجة ديال التخفيضات ديال البنيتات نهائيا، من غير واحد يعني فحال الخراصه هما من فوق كيجيو فحال هادو، كانوا ب7 ديال الاورو. صراحة هما اللي كانوا مزيونين، كاين شكيلات اللي كيبغيو وليداتكم كاملين، هنا داكشي اللي كيبغيو البنيتات موجودين، وكان الثمن ديالهم اللي هو مناسب، فالتباقي كان كلشي غالي في الحقيقة. الا بغيتو نبقى نشارك معكم نعمل لكم واحد الجولة اللي هي ماشي ضروري يكون فيها التخفيض، ما كاين حتى مشكل، ولكن نتوما كتعرفوني دائما انا كيعجبني نجيب لكم غير الهميزات، غير الحاجة اللي هي رخيصة طبعا باش نشاركها معكم. هنايا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، ما بقى لي الا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. شكرا يا احلى متتبعين على الوصول ديالكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو، وما تنساونيش ب les likes ديالكم وبالكومونتيرات الغزالة بحالكم، واللي اول مرة كيزور القناة يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. بسلام عليكم.